30 بطريقك، اعطيها لابن صيدا، اعطيها لابن صيدا اللي بيعرفوا ضد العالم، اعطوها. هو بعيشها. اعطوها يا ولاد صيدا اللي بيعملوا اعطوها. طلعوها للميتم. عيب الشوم عليكم. طلعوها للميتم. خذوا، مش في مرحبا، في مليون. هيدي روح، خذوا، هيدي روح، هيدي روح. طب ما مش عم تاكل، ما مش عم تاكل، ما عم تاكل. محفضة بنايلون، محفضة بنايلون، بنايلون محفضة. في مرحبا، لك في مليون بنايلون محفضة، بنايلون، بنايلون محفضة. كرمال زعيم مو اشرف لكم. هيدي شو بدك؟ لانه ما بيستاهلوا. اقسم بالله الجوع مش حد الشاش. شو بدها تاكل؟ شو بدها تاكل؟ شو بدها تاكل؟ شو بدها تاكل؟ شو بدها تاكل يا اولاد؟ شو بدها تاكل؟ شو بدها تاكل هيدي؟ شو بدها تاكل؟ شو بدها تاكل هيدي؟ ليش يحكي بالدرك؟ ما حدا قد ولا درك ولا كل. عم ربي في الشارع بما فعل الانت. حرام عليكم، خدوها خدوها، حرام عليكم. أنا شغال. وين؟ هون عبسطة شغال أنا. شو بتعمل؟ كل 3 أيام ليجيني 100 150 ألف، لا أقدر أجيب لها علبة حليب. بعد 3 أيام اللي بيجوني كمان بجيب لها حفاضات، لا عم ناكل ولا عم نشرب زي الخلق، لا عيشة كريمة وما في شيء، في شيء. خليهم قاعدين مبسوطين، كل واحد لاحق. بقول لك أنا عبد مأمور. شو عبد مأمور؟ ما هو اللي عم يبعتك قل له ما أنت موجوع زينا عم بتقول، قل له بده ياكلوا.